سلام الله عليكم. كنقدم لكم واحد الأسرة كورية كتكون من أب وأم وجوج الولاد. هذا الجين ناعس وخوه نضيضرات سميتو يو غاديين محولين لدارهم الجديدة يلاه شراوها. وصلوا الجين شاف الدار حس بحال اللي شايفها قبل، وهاد يو شاب متفوق في بزاف المجالات وذكي وفي شكل، وديما خوه الجين كيفتخر بيه وكيعرج برجلو بسبب واحد الكسيده كانوا داروها كاملين. دخلوا الرحيل كيقادوا في المسائل واليوميه في 1997. وواحد البيش مسدود سول عليه قال ليه يو مول الدار مخلي فيه شي حوايج وسادو. وخونا اللي كيعاون فيهم سولو واش ولدهم، قال ليه قال ليه ومالك ما كتشبهش ليهم، وهو يجي يو قاطعهم. وبالليل مريحين كيتعشاو وهو يبدا يسمع شي صوت في البيت المسدود، ومع الرعد كيضرب تخلط عليه الدق، ما عرف الصوت واش خارج من البيت ولا ديال الرعد. ووقت النعاس طلع للغرفه ديالو ينعس هو وخوه. شويه بدا كيسمع في شي تقرقيب في البيت المسدود، مشى قرب باش يعرف اش طاري، بغى يحل وهو يوقف عليه يو قال ليه مالك، قال ليه شي صوت هنا. يو قال ليه ما كاين والو غير جاب لك الله. وهو يقول ليه يلا نخرجوا شويه نشموا الهواء، وداه معاه برا والشتا كتصب. وقفوا في واحد البلايصه شويه يو وهو يصوني عليه الاب. سال المكالمه قال الجين تسناني انا راجع دابا، ومشى. غادي في الطريق وقفوا عليه شي وحدين بطوموبيل، غيبوه وهزوه داوه. والجين كيشوف في المنظر مشى كيجري للدار قالها لمو باه وغيب. داوه للسبيطار فاق مخلوع، هزوه داوه للدار جاو شي بوليس كيسولوا فيه، ولكن هو ما عقلش على التفاصيل، ولكن عاقل على الماتريكيل ديال الطوموبيل. قال لهم الرقم ديالو، قالوا لي غير تغالط لك، هذا الرقم ما كاينش. وبقى عايش مأزم بسبب الواقعه، وكل نهار كيحلم احلام خايبه. وواحد الليله عاوتاني سمع الصوت في البيت المسدود. واحد اللحظه هو بدا يتحل الباب بوحدو، خونا بغى يزعم شاف حتى عيا هو يتغم، والباب كيتحل غير بوحدو بقى مغطي. وواحد اللحظه هو يتسد الباب، وعلى غفله بانت هاد خيتي وهي ضربوا الفيقه كان غير كيحلم. ومن بعد هو يبان خوه يو رجع من بعد ما تخطف مده 19 يوم، ورجع فاقد الذاكره من نهار الواقعه وما عاقلش على اشنو وقع بالضبط. بالليل ناعسين يو ناض خرج، الجين فاق بيه لقاه مشى، عاود نعس. الصباح لقاه ناعس بلاصتو، ناض بغى يشرب دواء طاح ليه توضر، جا خوه لهاه بالهضره ما شربوش، ومشاو مريحين كيضربوا في اندومي. الجين هو يسول يو قال لي فين خرجتي البارح؟ يو قال لي ما خرجت فين، يمكن كنتي غير كتحلم. وكملوا الهضره. سالاو وناض يو مشى لخدمته. بالليل الجين كيراجع في شي لعيبات ويو حداه كيوجد باش غادي ينعس. داز الوقت يو هو ينعس فوق البيرو. ناض الجين جرب واش ناعس، بقى كيضرب في واحد القلم او غابيدوغراف والحبر كيخرج حتى طاح. وخونا ناعس وهو غادير فيها ناعس، مع خرج الجين هو يتبعو. واحد اللحظه سمع الحس، دار تخبى، كمل الطريق وما كيعرفش برجلو. خدا طاكسي ومشى. يو تا هو خدا طاكسي موراه وتبعو. وصلوا لواحد البلاصه شعبيه شويه بحال شي سويقه، والجين غادي ويو تابعو من اللور، بقى غادي وهو تابعو. وخونا كيتمخشش في الزناقي. واحد اللحظه وقف مع واحد الجوج وبدا كيهضر معاهم بلغه العصابات، وطلع هو الرئيس ديال العصابه. ويو كيشوف وكيسمع شويه وهما يتفارقوا، ويو بقى كيدور في هذا الكوان. واحد اللحظه هما يوقفوا عليه هذوك الجوج وطلعوه هما الجوج اللي جاو على اساس بوليس كيسولوا فيه فاش خرج من السبيطار. بغاو يشدوه، ضارب معاهم وهرب ليهم، ولكن هما ما غيتفاكوش معاه، تبعوه وهو هربان وهما تابعينه. والجين معيط غادي وكيخيط. واحد اللحظه تخبى ليهم وما شافوش، مشاو كيقلبوا عليه، خرج كيتسلت وهما يشدوه غيبوه. وهي ضربوا الفيقه فوق البيرو اللي كان ناعس فيه. فاق مخلوع ما فهم والو. سولو الجين قال ليه مالك، قال ليه ما مالي والو، ومشى كيجري للدوش تخبى فيه. جا عنده يو وعيا فيه يحل الباب، ولكن الجين تعصب وقال ليه كاع اش شاف البارح. وخونا مصمكها عليه وكيقول ليه ودي راه هاد الهضره ما منهاش، راك غير كتحلم بزاف. ولكن الجين ما بغاش يتيق هاد المره وقال ليه داكشي اللي شفت حقيقه. يو هو يسقل ومشى في حاله. الجين حس بيه مشى، هز واحد الحديده وخرج كيتسلت. وواحد اللحظه هو يقصدو يو وحيد ليه الحديده وحاول يقنعو بزز باللي راه غير حلم. وباش يقنعو قال ليه واش شربتي دواك؟ الجين هو يتفكر باللي ما شربوش، هو يتقنع باللي غير حلم، وبرد وداه شرب دواء وطلب منه السماحه حيت شك فيه، ومشى يو في حاله لخدمته. ولكن المشكله ان الجين لقى الحبر ديال القلم او البين طيح فوق البيرو فين وقع البلان. وهو يتاكد باللي داكشي ماشي حلم، وتفكر فاش كان كيقنع فيه يو كان جبد الطاكسي، والجين اصلا ما جبدش ليه حس الطاكسي. وهنا زاد تاكد اكثر باللي داكشي حقيقه، ومشى عند امهم وعاود ليها كلشي وكاع اش شاف. الام تصدمات ما عرفات تيق ولا لا، ووصاها ما تقول ليه والو باش المره الجايه يتبعوه. وقال لها محال، واش هذا خويا يو اللي كنعرف. وطلع لبيتو وبقى كيفكر في البلانات، ما فهم والو، بان ليه داكشي مشكل. واحد اللحظه سمع الصوت عاوتاني في الغرفه المسدوده، هز الرواطه وقصد الباب، حل دخل وهو يبان ليه يوم مشنوق. ويا ضربوا الفيقه عاوتاني كان غا كيحلم، وناض شرب دواه. راجع لبيتو وهو يسمع مو كتهضر معايو عليه،
وقالت ليه باللي راه عاق وعاود ليا كلشي، وكتهضر بطريقه ديال شي حاجه طاريه ما عارفهاش الجين. وهو كيسمع واحد اللحظه دار الحس الام عاقد دورات الهضره، خرجات كتقلب عليه تخبى ليها وقالتها ليو، وقالت ليه باش غادا تطلع تشوفو واش كاين في بلاصتو. سمعها هو وخاصو يسبقها للبلاصه قبل ما توصل هي طالعه من الدروج وهو طالع من برا من السراجم والشتا كتصب. واحد اللحظه وصلات لقات وصل وناعس ولكن كامل فازق وهي تعيق. دارت فيها مشات في حالها، فاق وهو يلقاها حداه مازال في الغرفه، بان لها السرجم محلول. زادت تاكدات وهو تا هو عاق بها عاقش بيه وباللي شي حاجه ماشي تلهي. وهي مشات عيطات ليو وقالت ليه باللي عاق بيا، وهو نقز من السرجم باش يهرب. سمعاتو تبعاتو مع خرج من الباب وهو يلقى الاب عيامي هدن فيه. رجع خرجات الام تاهي ومعاهم واحد خونا. الجين ما بغاش يرجع لهم للدار وهو يهرب. خونا اللي معاهم تبعوا مدردك غادي هربان والاخر تابعو، وخش تا والغيس خونا كاع ما مكيس. الماء هابط وخونا عافط. وصل لواحد البوست ديال البوليس تشدو خونا وهو يهرب ليه. قصد البوليس الاخر هرب، دخل عندهم شرح ليهم اش واقع وقال لهم باللي شي عائله خاطفيني شهر دابا سادين عليا وما عرفتش علاش. قلبوا عليه السيستم ما لقاو حتى حد كيقلب عليه، وكيقول لهم باللي عندي 20 عام وهو زايد في 1977 ودابا 2017 يعني عنده 40 عام. وراوه اليوميه لقاها 2017 نيت، واليوميه اللي في الدار فيها 97. بقى كيشوف عاد ويستوعب باللي عنده 40 عام وهما دابا في 2017، والعائله اللي كان عندهم في الدار معيشينه في 97 فاش كانت عنده 20 عام. مشى عندهم للدار باش يشرحوا لي اش واقع. دخل وهو يلقى الموسيقى خدامه في الغرفه المسدوده. دخل لقى المانكان ميته فوق واحد البيانو وعامره دم. وقف مصدوم وكيشوف. وواحد اللحظه هو يوقف عليه يو والاب والام. يو وهو يبدا يشرح ليه اش واقع. قال ليه في 1997 كانت وقعات واحد جريمه القتل في هاد الدار نيت وفي هاد الغرفه بالضبط، والضحيه ديالها ام وبنتها. والجريمه كانت غامضه بحيث ان البوليس ما قدروش يعرفوا القاتل، وعياهم يقلبوا عليه. دازوا شهور وعوام والجريمه بدات كتناسى، ولكن اسره الضحايا ما نساوش وبقاو كيقلبوا. ومن بعد 4 سنين وهما يلقاو اللي قتل، شدوه كيحقوا معاه لقاوه فاقد الذاكره شويه. وهو يقول ليه في نظرك عرفتي شكون القاتل؟ هو يقول ليه لا. هو يقول ليه انت. جين قال لي امبوسي انا ما نديرهاش حيت هو فاقد الذاكره وما عاقلش اش واقع، وهما متاكدين باللي خونا ما عاقلش بصح. وهذا الشيء اللي صعب عليهم المأموريه باش يقدروا يعرفوا علاش قتلهم وشكون مصيفطو. جربوا معاه جميع الحلول ووالو، واخر حل جابوا ليه خبير في التحقيقات حقق معاه شويه. وهو يقول لهم الحل هو اننا نديروا ليه التنويم المغناطيسي ونرجعوا به للعام اللي وقعت فيه الجريمه فاش كانت عنده 20 عام واللي هي 1997. والدواء اللي كان كيشرب راه ديال النعاس كيساعد على التنويم المغناطيسي، وخاصنا نوفروا ليه الجو والطقوس اللي تنفذات فيهم الجريمه باش عقله يرجع الذكريات، وبهذه الطريقه يقدر يقول لنا اش وقع وكيفاش. وبدا خدام مع الخبير ودار ليه التنويم المغناطيسي. واللي ما فهمش التنويم المغناطيسي فهو طريقه كيستعملوها المعالجين النفسيين باش يتواصلوا مع اللاوعي، وهي ان الانسان كينعس والعقل كيبقى فايق. بقى معاه ترجع ليه العقل ديالو ل 20 عام اللور، وقال ليه غادي تحل عينيك في الطوموبيل انت وامك وباك وخوك، غادي محولين لشي دار جديده يلاه شريتوها. وفعلا خونا فاق على اساس عايش في 97 وباللي هادو الاسره ديالو كيف ما شفتو في الاول. وهذا علاش الجين وصل للدار حس بها بحال اللي لا شايفها قبل، وهي فعلا شايفها حيت هي فين قتل المراه وبنتها. وهما داروا هذا الشيء كامل غير باش يعرفوا منه الحقيقه حيت هو ناسي. وخونا اللي قال لهم ما كتشبهش ليهم كان غادي يفرشهم، جاب الله جايو دمصو. والصوت اللي كان كيسمع بصح كانوا كيقادوا في المانكان على الطريقه اللي ماتش بها السيده باش ملي يدخل يستعقل. وهي فاش كان غادي يحل وهو يجيو حبسوا وخرجوا برا باش يرجع يلقاهم كملوا ويدخلوا للغرفه ديك الساعه. ولكن اللي ما كانش في الحسبان هو خوتنا اللي خطفوا يو ديك المره طلعوا بوليس داوه للحبس على شي جرائم حيت اصلا هو مجرم، وخرج من بعد 19 يوم بالرشوه. وهذه هي اللي خسرات لهم الخطه. ومعه ما خاصهمش الشتا ضروري حيت نهار الجريمه كانت الشتا، والشتا تعطلات هذيك الوقيته وما صباتش. والوقت اللي تعطلات فيه الشتا بقاو كيتسناو فيها، والمفعول ديال المنوم بدا كيمشي. هي فين خونا بدا كيعاق وبدا كيتبعو غادي في الطريق وكيكمل ليه في القصه. والجين مازال ناكر حيت بصح ناسي. يو قال ليه الا ما قلتيش ليا غادي نقتلك. واحد اللحظه وهو يهرب ليه من الطوموبيل وهي غاده، نقز هرب. يو تبعو غادي تابعو. واحد اللحظه دار كسيده، الجين قرب منه شافو مضروب خلاه مشى في حاله. غادي هو يضربو كاميو، وفاش تضرب داوه للسبيطار وهي ترجع به الذاكره لنهار الواقعه. مالو كان هو ودارهم كيتنزهوا سالاو راجعين في حالهم في الطريق وهما يديروا كسيده خايبه وكانت واعاش فيها خوه الحقيقي.
وكان خاصو عمليه بثمن غالي وهما ما عندهمش، وبقى الجين كيقلب على خدمه باش يدير لخو العمليه والو ما جابش الله. وبقى على هذا الحال، وواحد النهار مريح كي ياكل وهو يجيه شي ميساج من شي عند شي واحد مجهول، قال ليه شفتك كتقلب على خدمه، انا مستعد نعاونك. قال ليه كيفاش؟ قال ليه باش غادي تقتل واحد خيتي ونخلصك، وقال ليه ثمن مغري. في الاول تردد، ولكن واحد اللحظه وافق وعطاه العنوان ديال الضحيه. مشى خونا قصد العنوان ديال الضحيه، دخل كيتسلت، خرجات ليه المراه ومع الخلعه بدات كتغوت، وهو يتنادم مع الحال حيت هادشي ماشي ديالو. قال لها غير سكتي انا غادي نخرج في حالي، وهي تسكت. تا كان غادي في حاله وهي تبان بنتها شافتو تخلعات بدات كتغوت، وهو يقول لها سكتي، ما بغاتش تسكت، تبعها لبيتها، سدات عليه، دفع عليها الباب والموس في يدو، قتلها بالغاله. جات الام للغرفه، بانت لها البنت ميته، بدات كتغوت، قتلها حتى هي باش تسكت ما يتشواش، وبلا ما يحس دقات لجوج رواح وميتم اسره. غادي خارج في حاله وهو يجي عنده وليد صغير ولد المراه اللي ماتت، وسولو على مو اختو. ما لقى ما يقول ليه، هو يقول ليه سير البلاستيك تغطى وحسب على 100 3 المرات غادي نجيب لك ماماك واختك. ومشى الوليد مسكين يحسب، وتجي نعيط لخونا اللي مصيفطو قتل باش غادي يصيفطو قتل واحد ضحيه اخرى. والوليد حسب حتى عيا ما جاش عنده، طلع وهو يلقى اختو وامو ميتين. عيط لباه قالها ليه، وباه طلع هو اللي مصيفط تجين يقتل ليه مرتو باش يتخلص عليها في لاسيورونس، ولكن بالغلط ولات ميته تا بنتو، وهو ما بغاش بنته تموت، وهو يخنق الجين باش يقتلو، تهرسات الحديده طاح من الفوق مات تا هو. وهذه هي القصه الحقيقيه اللي وقعت. ورجعوا معايا دابا للسبيطار، الجين مغيب من بعد ما ضربوا الكاميون، ويو واقف عليه مع فاق. يو موجد شي سم باش غادي يقتلو، يلا غادي يدق، وهو يقول ليه الجين عقلت. يو وهو يطلق السورانك من يدو وبدا كيسول فيه على لي ديتاي، وفي هاد اللحظه قال ليه باللي انا هو الوليد اللي خليتيه كيحسب حتى ال100. حشومه عليك درتي هادشي كامل، من بعد ما قتلتي الاسره ديالي، عائلتي خداو كاع الفلوس ولاحوني لدار الايتام، وكبرت مجرم بسببك. تجين هو يقول لي اسمح لي ودير لي اللي بغيتي. يو هو يقول لي باغي نعرف حاجه وحده، واش بصح بابا اللي صيفطك تقتل الوالده على قبل فلوس لاسيرونس؟ حيت قالوها ليا شي وحدين. تجين باش ما يحقدوش على باه قال لي هاد الهضره ما كايناش، انا اللي قتلت، ما قال لي حد. يو هو يفرح ملي يسمع هاد الخبار، حيت كان حاقد على باه، وبسبب هاد الكذبه اللي فرحات يو ما انتقمش منه، ومشى وخلاه، ومشى قصد واحد السرجم تلاح منه وانتحر مات. وتجين دق السم اللي كان موجد يو في راسو ومات تا هو. والواعره في القصه هو ان الجين نهار كانوا كيتنزهوا قبل الكسيده، تلاقى مع يو صغير بالصدفه وضحك معاه ومشى عند الاسره ديالو اللي كامله ماتت بسبب الجين. ومن هنا نستنتجوا بان الدنيا عباره على بيت وكوزينه. وهنا غادي تكون سالات القصه ديالنا ديال اليوم. كان معكم محمد الزاهي. لدعم المحتوى المرجو الاشتراك في القناه على اليوتيوب ومتابعه الصفحات على الفيسبوك والانستغرام. وكيف العاده الى عجبك البلان علاش لا شي جام وكومونتير. نشوفوا.